أقول ولك سلوان، مو حرية هاي ولا حقوق إنسان، هاي طياح حظ ولطلطة سكران يا سلوان. بيني وبينك القرآن لو قائدنا يؤمر يلا جيبوا فلان، كان جيبة عرش بلقيس من جابوه لسليمان، نجيبك ولك سلوان وندفعك ثمنها لدوسة القرآن. قبلك ملحدين هواي جبناهم لسد كوفان، ودخلناها سفارتكم مثل دخلة علي علل جان. احنا اخوة ال number one، واحنا ال gentle وال strong وال war، احنا صدري man واحنا الاسرع من الصوت، احنا الحرس للقرآن، مو بالمطة والماطور، هالمرة بصحن طيار بنفتر على البلدان ونجيب السفيرة وكائنا من كان، وذا دخلوا الامريكان فالحنانة تعلن صولة الطوفان وتشخطل العود ويلتقي الجيشان. وصلوها إليه ماجد العقابي.